ወደ 5 ዓመት ኮይነ ያው ዳሃር ታይ خطأ كنير زي درو ياوزي الى تانيرا ناملاخ يزمرر كله منتاي ማለት ከምዙይ ብምግባር ይኾን ኩሉ ዞርኩ ዘነሩ ተጸውዕ አክሳውት መጽ ናባይ ሆዝር ዝቆን ይሁሉ ግዜ ነሩ ማለት ተለት ሸሞን ተለካቲት ያው عارفه ድሕሪ ኣነ ሰማዕ ወርብን مش كنت جزينا أخو بلنا مزلوا عن كده نسوي تطفيه أول الحزن حزن توسوني دكا كارو بس لزونا هاي خيوس حويس وحيري إننا بمال يخون زين شو معاق لنا شد خير خير كهم ناجر خا بزح ناجر ناشد خا مول عين برهان تزهلون نيروس تمرتي خلا الله قالوا زحتى قعدت وبزعيو عين برهان خسان خلو خونتات بخمينيرو بتفطر ديو ولاش دحر زي مزا نغريو خمينيرو سو واقعني ያው ናይ عين برهان سان كله ወደ 5 ዓመት ኮይነ ያው دحر ናይ ዝኾነ ሕማም ክታወት ንፊዮዝ በኋላ ክታወት በኋላ ስለዚህ ነበረ ያው 1980 حالين የተወልደ ስለዚህ after ጊዜ እሱ ክታወት በኋላ ስለዚህ ነበረ ምክንያት في معنات عيني 5 عامات يسيني مالت ود 5 عامات نالها عين خاسي ود 5 عامات مالت 5 غزي قلعنا سلالنبره تخونتات تذكروا دو خمينير او برغز عري يذكرن ግን ننشتن كم برخاتات مسحواتي يوفر نيره دا دحري ما تخطلكو يخيد نيرن بري واسي نوركن ግን دحري ما تخطيله مسون برا تጫወት كلاش او نيره مالتي هذه ود 5 عامات نال خيخا عين برهان خاسينخا بدحريو عين برهان خاسينخا بدحريو قدمي قلنا ون تذكروا نغرنيو بدحريو عين برهان 5 ساعه خا غزي قلعنات خمينيرو خمي يحلف كاي هو برغس مستخابي تحبرت نغطر بمخانو اكلكا نحرغو جيلكا ياو دارغا كم هيوتكا خمزه يله دارغا يزحسب زيرسو قدميو بطعمي بصبوق نتات كاب غزاي نيروني لحرغن مستحمام ترارارابي يسيلو بطعم حي منيره مستعينه ترارارابي حمام توساس خن نيرو سو يستوس حتني نادي نحكمنا حيزنا نخيدن شعو عدرقاي عدهكنا نيرو عدرقاي مالت كماي صبري 10 كيلومتر ولا 15 كيلومتر كاوت خوني مسلني انا وحزنا انا خلاص دحري كن بطعمي حي مسل زنوركو تاي موزيو عينون طفيو تدرخيو تاي خطا مكنيري زيش درو ياوزي الى تانيرا اذا اديت نغرن كلا مالتي من حاتن خاص حاتنيس ندي نديخا مالتي زيت درو يتاطا مكنيرو اغزاو سيرك محزني احواتو محزن غزو يمبرتاي كون نيريو سلازي تقب سلازي يخل اوزي تلو درمنا ينخد الى حساب ابات الله خمس نبرت تنغرني نا كدمي صبو هيوت خمس نبرني صبو كابن يرني دحري كن عيني مسامكو ياو 6 عام زلو لا 1 عام اكل كبد حمام نيره دحري 6 عامات مسغورك بما ناو صبل دابا حدرا كا نوزي نتنبين كا ولا تنبين بغروم بموعز دارغا 3 سمون كا صبل مستحصوكو مول اكلاتي حاويه عيني كن حاويه خالكم برقدميو ياو انقاساس يخل كبعلي انجرا فلا ياكل زخون كل واحد عامت مول دقس كل نير مالتي مول سنت خير مول سنتي ياو بارالايز خمس نورك يوم زنقرني بقى منم مشعو عمري ونين ما بزح يفلت انت هاو زغنير طرح خلوه زون خلوغن حداري يسمعني يستوصنا صنا عمر منم امتى ما زرو كدا حر صلت حسي خمس كلوغن بقى بأجري خير بعلين كاساس خوينه تمليسه شكا تمليس خان تحت صالو هو عشان تمليسه دحريو غنبتا كابي مثلا صالت حسي تملسكو دحريو نا بعموتو شعات عمتي كاو قبر كله ناي بيت كرت تمرتي انا اش تمرت اتيومني كاو غزانا رح زال رواس غريل كايو
እነሆ ደንበኞችን በቅናሽ በማንበሽበሽ በአጭር ጊዜ ብዙዎችን የቤት ባለቤት ማድረጉን ደንበኞች የመሰከሩለት ድርጅታችን ቴምር ሪል ስቴት ሳር ቤት ላይ ባለ አንድና ባለ ሁለት መኝታ ዕድሉ ላመለጣችሁ ደንበኞች እነሆ አሁንም ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ በከተማችን እምብርት የዲፕሎማቶች መናኸሪያ በኤምባሲ ደሴት በተከበበችው ቡልጋሪያ አፍሪካ ህብረት ፊት ለፊት እጅግ ውብና ማራኪ ኮምፓውንድ የመኖሪያ መንደር እንዲሁም ዘመናዊ የንግድ ሱቆችን ይዘንላችሁ መጥተናል። እነሆ ቀድሞ ለሚመጡ 20 ዕድለኞች ለአንድ ሳምንት ብቻ የሚቆይ የ30% እውነተኛ ቅናሽ እንዲሁም ሙሉ ለሚከፍሉ ባለ አንድ መኝታ 5 ሚሊዮን ብር፣ ባለ ሁለት መኝታ 6.6 ሚሊዮን ብር፣ ባለ 3 መኝታ 9.3 ሚሊዮን ብር ጠቅላላ ክፍያ በሚፈልጉት የካሬ አማራጭ የቤት ባለቤት መሆን ይችላሉ። የዚህ ዕድል ተጠቃሚ ለመሆን ደውሎ ቴምር ፕሮፐርቲስ ድሓራኡ ኸይደ ትምህርት ጀሚረ ጠሪ ድሕሪ ንእሽተን እኒሄም ብስል ይበል ኢሉ ዝመምር ይምልሰና ገዛ ትናይ ቀሽ መምህር ማለት ቀሽ መምህር ብስል ይበል ንእሽተን እምበር ገና ህፃን ዝኒሄ ወሩ ብስል ይበል ታይ ገበረ ዝስቃ ኢሉ ይምልሰኒ ካብኡ ፀኒሕና ብዓመቱ ብ8 ዓመት አካባቢ ናብ ካሊእ መምህር ማዕድና ነይሩ መስ እንደገና ናብኡ ወስዱኒ ኣብኡ የእቱኒ ድሕሪኡ ትምህርቲ ይከታተል ይመሃር ነይረ ያው ሰሙነኛ ወይ ድማ ሰዓታት ቅዳሴ ስርዓተ ቅዳሴ ሰዓታት ኣብኡ ካብ 89 ክሳብ 9 ዓመተ ምህረት ኣብኡ ተማሂረ ማለት እዩ ኣብ ምንታይ በፂሕካ ነርካ ብሰብቲ ናቐሽቱ ክሳብ 9 ዓመተ ምህረት ያው ኣብቲ ገዛይ ማዕዶ ዘሎ መምህር የመሃር ነይረ ክሳብ 9 ዳርጋ ማለት ይከኣል እዩ ድሕሪኡ ሰዓታት ስርዓተ ቅዳሴን ሰዓታትን ዘሊቀ ስለ ዝነበርኩ ሙሉእ ምስ ኪዳን ሊጦን እዚ ብምሉእ ተማሂረ ስለ ዝነበርኩ ናብ ካሊእ ቦታ ክመሃር ኣለኒ እንቃሳቐሲ ዘለኒ ካይናት ናይቲ ደብሪ እውን ተማሂርካ ኢኻ ደጊም ኣቋቋም ቅንየት ትውስኽ ኣለካ እምበር ሰሙነኛ ወይ ድማ ናይ ቅዳሴ ጥራሕ ኮንካ ክትተርፈ ይግበአካን ኣብዚኣት ኮንካ ደርሆ ሓላዊ ኮንካ ክትተርፍ እምበር ክትመሃር ዝግበአካ ኢሎም ኣብ ነብስና ቀሺ ነይሮም ምስኦም ብምዝራብ ናብ ካሊእ ትምህርቲ ክቕፅል ክኢለ ኣቋቋም ድሕሪኡ ዞሮ ብጎንደር ከባቢ ከይደ ነይረ ጎንደር መጀመርያ 9-1-9-2 ጎንደር ከይደ ነይረ ድሕሪ ካብ ጎንደር ተመሊሰ መፅየ 9-6 ንመቐለ መፅየ 9-6 ንመቐለ መፅየ ያው እንዳ ሚካኤል ኣቋቋም ኣትየ ቅንየው እንዳውን ኣረጋዊ ዳይንታ ገብረ 9-8 ኣትየ ድሕሪ እዚኡ ኣቋቋም ቅንየ ተማሂረ ዜማ እውን ተማሂረ ነይረ ንእሽተን ዜማ ዓረየ መልኣኽዋን ግን ዞሮ ተማሂረ ነይረ ድሕሪኡ 9-8 ሳይንስ ትምህርቲ ኣባ መራርቶስ ነብሶም ይመሃሮም ሳይንስ ትምህርቲ ሽዑ በቤተ ክርስቲያን ዝበሃል ነይሩ ናይ ሰይጣን ትምህርቲ ተባሂሉ ይዝረአ ነይሩ በቤተ ክርስቲያን ኣይድገፍን ነይሩ ብዙሕ ኣረኣዩ ኣብቲ ቤተ ክርስቲያን ተምሃሮ ኮይና ብፍላይ ዝንገረና ዝነበረ መልእኽቲ ንዕኡ ብዙሕ ኣትኩረት ክንገብረሉ ከምዘይግበአና እዩ ዝንገረና ነይሩ እና እሞ ዓይነት ስውር ኮይንኩም እሞ ድማ ናብዚ ናይ ሰይጣን ትምህርቲ ተኣትዉ ክበሃል ይኸብድ ነይሩ ድሕሪኡ ኣባ መራርቶስ ብ9-8 ፀማርዓ ኣብ ከሳቴ ብርሃን መንፈሳዊ ኮሌጅ ክንመሃር ባሪኹም መጀመርያ ካብ 49 ዓይነ ስውራን ተመዝጊብና ያው ድሕሪኡ ካብ 49 ድማ 10 ብጣዕሚ ፈጣናት ተባሂልና የተሰሪዕና ብደንብ ብሬል ክኢልና ምሸታዊ ተመዝገቦ ተባሂልና ምሸታዊ ተመዝጊብና ያው ካብ ቤተ ክህነት ወፅየ ድሕሪኡ ናብ ኣስኳላ ሽፍቲ ገይረ ዓለማዊ ትምህርትታት ኣስኳላቲ ያው ሳይንስ ትምህርቲ ቀፂለ ሰውኡ ዝገርም ዝነበረ ደረጃ መጀመርያ 5ይ ክፍሊ 30 ደረጃ ወፅየ ነይረ ድሓር መበል ካልኣይ ግዜ ድማ ካልኣይ ሴሚስተር ኣብቲ ማለት ካልኣይ ሴሚስተር ኳላ ይበሃል ግን ኣብ መበል ካልኣይ ግዜ ሎም ዘእተውኒ ክንደ ካብ 30 ናብ 12 ደረጃ ዝቀየርኩ ነይሩ ካብኡ ብዓመት 6ይ ክፍሊ ግን ቀዳማይ ካልኣይ ሴሚስተር ሳልሳይ እናበልኩ ያው ቀፂለይ ማለት እዩ ዘይትርስዖ ኣብቲ ሽዑት ከባቢ ግዜ ለፅሓካ ነገር እንታይ ዘይርስዖ ዓይነ ስውር ኮይነ ማለት ንኣምላኽ የዘማረር ኩሉ ንምንታይ ማለት ከምዚ ብምግባር ይኾን ኩሉ ዝበልኩ ግዜ ነይሩ
ፈተና أخيلو تفتينا تزفتنا تنممهرجن تزملس قوة ملسس عزامد زبالني ملسنا نيا زامد أم هرنيا مراني رجعت أم تامر تعمي ذكره هوتي غرس عزي خليه حزت تم هرب تعمي بايز تامونه زم كلاسيز نورو خندي أمسي هاي لا خندي خمي مليس كاي لما حتى نوصل دقوسي بملا مليسلم دفيني ناركم كحمسة عصرت الشعت إلى مسات ذا خوين موزيم بحريو كميل اللي زام مري حتى مو مليسيين يريز فتنا عميلو موزي أخم زياني حزوم تمارا قدمي تطوع بلا ذا فتنا رياتني بحريو تامرت صوعتها هاي وندا باقونا خصمو خيد حقات عم عموتو أستري أمارا من يرشي ماشي تصوي عكسا وتمس نواهي غزغر زغني خلق زانيرو مالتي بتعمي دسالي استي مالت لما عنت التقاننا له قداين يومو بعلت كذا بخمية هيوت حليفة كاج جمينا هو بعلت كذا ياو عدوى كولج آتي تفاعلت أيا بغلطشحن حاموشتن كسا غلطشحن عصرت غلطن ياو بحد صحيحنا وصلستو أبعو أفريناينا هيوتا حدا قصانة اللومانيات ياو تعناو مغنيات يو وليد غلطشن عصرت سلستن التي إسران 4 تقمتي زوقح وليد حديرا صوشعو عنا ما يصوري نيري أو نيعدي نيري نور كنت ولد كلا معلتي تدويل تنقل نيو خمس ولدات دحريو كرشي لي خلا أما أهل تقرشونا آي بسحن نيتورك تعزيو سلكون رهايك قالنا وزي تعزينا نيرو حاول بدحريو مسئة على 4 حدار مسئة سنة 4 دورات مالت 4 حدار مسئة ريايا أو دحريو زنبرا نقرشي قريفا نقالوكي وزرو منهم قبرا هيك كانت تزي السوق بتعم خبيت سأقام فتاني نيرو معنا صراحة منقستي ينيرا قن تا دموز يا انكان اكل تتونا حدا خوينا زيت اكل غزي ايو فتان نير بتعمي تسكورنا تداراريو تي ايكونوم تعم تزاوي زنبر ولا شو دحريو تنزنبران ارش غير فلا خيده مساديا يعني راه نقطر كتخيد غير انا نقطر خيده قطع مش عنا سامباتي بي تتقامي نيره سلازت عناو من عيون نيروني مساخي ناون تخيده تدارا صدم كون سو انا ناديك خيد سخون مساعدة تصير هذا نكرش يعني سكنت أنا أسخل تواريها بالأكل اللي زارشيله كاري حموشش قدي فلا بدحريو يا وكسال طري عصرت هالتكاوي ورشمون تكاوي ده هي نظرن نيتورك زبالة يسرح النيرة أفتنور كوبتا تاري واسي ريبورت غورتا هيلنا مران ريبورت غورو مستوحالة بإجري من قد معرتي توقع عيزة ريبورت قبرنا ما يتصور مسيح كافت سلو هو بتا كافت نور كوبتا أو دهري ريبورت غير ناو ندويلة نعدي ناو زانا بعرت غزاي دويلة زرو تعنا بوزح يخونة تنزينا قند حنانيا بهوتني عمل لاو قن تعمل أسقى يخونة تاتي أزلا يولني شو أخت مساعد خلون دو موزيلا بمتى عرشت مسا ما مزغ عرشت بهالي نعم بدي فتان نيرو ياو دحريو زقبر نقري لن مشام دو مزغتوها يوهم ناتو هالنا نصنح إلت حدا لكاتيت نشرته وصوينا دو مزغن وسط نشرة مسينا سو شرة مسمصاهون دو إلى لا دحانيا قنت تمس تبلك الله يلومني كخير نتدالهن هالو نيتورك عيصو ميسشو شرة نهالنا عادوا خاوي بملت الله يصومو دحريو مرة هاوسر كيلن كاو من قدون شعو كويناتات نيريو صبا يخونني من قد سلازورنا تملسين ما يصور يا خير شو دم مستقبل غرش سد له عركنا نيرو ود عادوا مراو سد لا نيره دحريتو اشكي بصحه على تشمونت عارفه سلازت مسولدت دحر حمام معنات حدر حمام ايو اختكمو زغبا ينيرو ግን حكمنا يبصحتن حكمنا زباي نرن مسمن خويني كوسدا نمنتا حكمنا زوسدان لنا دياون مسمن خويني ما كوسدا من كشخمني سازا قطريا نيرا من اسشعو لشينيرو
تترهيو دما توديون قتلي لي فرحي after خونتات دلها لي هو افتونات تشعل سلسلة افتونات إني after خونتات إني تجزي أو تشعل سلسلة أو ورحي لكاتيتي تخون زلزي كم توليدا تكم لسان 4 تكون هذا جمر كل علت بحري تخون زلا أو كونتات وشتيني سلز علت شمون تلكاتيت ياو عارفة دحري أنا سمع ورقن ما حدا ما إنه لكاتيت إسران حدا تدويلني دك خطرك إنه أنظرنا بعلت كذا خايلهم يا ما سير يا كبد صقم يربط عمي تندك يوم مستغى 8 نقطر خرخلاها في أوان عديان سينا يا أنظرنا حزين مس عدي أن سويتها بدحري بعلت كذا 5 أنخا مس عدي أن سويتها زقت أما نجار انتاي وسكبز أو يعني أو حز الشعو تعيسري حدا مس مصاهو كساع 24 أي موصنن ملاخت 5 مصاهو لي خيا جن 3 معلت عدوا صنيهم هاي تفلطو نير خات أو قطري بين خليكلن سميهم مصيون قبلن كقبلن زخل نبر قطري لمزالي نفط ختم آخر زخل أنا عدوا بعلو قطر عدوا يناتهم حزي مس مصاه ياو حفتان نيتا أنا تبعت زي ما حفت عدوا ناو كنراخب تقاسيرنا أو حزم مصيهم تراخينا دحريو ياو أو مستراخبنا ناوق خميم ويحيش كلن قولون على ناقل كنا أتوان خنديدين 3 قولش أوه قال خندي قال خندي عمد تحنتي تا بخري قال شعو قال شدشتا نيرا شو أكتر شدشتا تشعن شدشتا نيرا تولى إيش تا خاليتي قال 4 عامات ونيملتن 3 عامات شدشتا ورحي أو زركا 3 4 كونيرا تياغو 3 ورح نيرا مالتي زاد جانا مالتي 3 ورح نيرا سو دحر مسأن ناقاقر خلنا يا أتوان تخونا بوتزلنا عامي زقبر غير ولا أنا يتميني دقي كحب السن مساي كوينا نقزات خاري عدوا زنقول بحرنا عبيان يحقزان إشتن ساو زيالة بتقبرون إشتن ساو خلت جمرة اللي صراحة ساو زركب يحقزان إشتن يولا انت هدي أمالت أو زن هدي أون بزح حامي إني هو حزب كذا يكون خويني مسئين بار حامي إني هو بتعمي نوع عليك واستقني يزول حسب عربالي زبيت السبت على ناتن بيت السوون كقبلا يخالن زي حسب سلازي نوعي نوم حدا كذا خوينم دارجا يمغري سمع عمله ناتي عرقتين هنا حدا كذا الشيخ يتوليه دارنا قال يأتون قال زول حيرته هون مو ترى صبوا شكريون زين يأتون ساقن كأتوا لنا تسمع منا خلنا بيتسب نخيرنا ودارنا قال شو من يأتي تاني شيء تحسن برتين ما عليه ولا زبر قريب عليه زبرك تحريونا عايزنا يمسكنا دارنا قال أبوان نيها كأود مسخة دحانيها ما بكرنا قالين يقنا عندنا دارنا قال بعدين الناس بوها نيها قليلان نجرين أنا صراحة ما قصية درجس تندموزي حموش 200 ساعتواني حموش 200 دموزي كن يخلا تصقم يقولون كفتا زلتني نصرحنا ولا حجز نصرحنا نحجز ولا أتولي صرحنا سلزي ركو حزها أنت هجرمو من قلت لا يدخل منو قرا يخل حاوها يخل تصقم اللي سلزوانة تيلاي لمنا صباحنا عتلني زين سويت كم زين ترى درنا نهلوا دقة إني هوا زاقال 3 عامات 6 ورح مسألة نيرة بس حانتي أنا صور نيرة محازان تعال كذا مساء أظهرنا بوتاني دل نجاري مش كنت جزين أخاف بلنا مزلوا عن كده نسوي تتفين ولا نجاري فنا وبرجس تودن مخيرون ديو ولا حوان تعال كذا سي حبي يسدون باج غير كن عنا خنچن طفيا يلون عنا خنچن غيرنا كنچن امسينا نعلش ناس كنا دولنا نفتقل عدي ولا نفتقل عدي نملاش سنتفي ان با طول عرا اني هرهنا هنا سن بمطفن باناوي تصليلن زن سوي تايبل وني لا تچنينا اش دريو كن وشتا تسمعنا كم زلوا انداقالن كيدن ما نافت انداودن خيدن كم استحابات حبريتا يبصحنا عنهم او دري بتاع حزينه أو الحزن حزن توصيوني أكل جود بمهاني
ደቂ ኣካል ጉድኣት ድየ ክሕብሕብ ዝብል ሓሳብ ድየ ነምፅየን ወይ ከምኡ ድዮም እቶም ቤተሰብ ድዮም ከምኡ ሓሲቦም ኣይዶነ ማለት ብፍላጦም ዘይምፍላጥ ኣነ ብጣዕሚ ተሰሚዑኒ ሹ ካብቲ ሳብ ሞይታ ንላዕልስ ካልኣይ ሞት ኮይኑ ተሰሚዑና ኣነ ከምኡ ገብራ ከለዋ ህፃን እያ ማለት ምንም ክንገብራ ይኽእልና ንራእዮ እንግዲህ ዝኾነት ቤተሰብ ነይራኡ ብጣዕሚ ርሑቕ ዘለት ቤተሰብ እያ ሓዚላታ ነይራ ሽዑ ናብቲ እንዳገል ሒዝና ኣትኽልና ምሳና እኛውን ኣነ ተሓዲራ ዝሓፃን እሳ ሓዚላታ ሓንሳብ ተሓዝላ ሓንሳብታ ወርዳ ምን ክንገብራ ይንኽእል ሱቅ ቆሶ ቆላ ድስኪልና ሱቅ ቆሶ ናቕጢና ብሱቅ ክንሽንግል ንፅዕር ግን ከመይ ጌራ ትምጠጦ እዚ ገይሩ ከቢድ ፀገም ሓዲሩ ድሕሪኡ ምሳኣተናያ ደው ኢለን ስልኪ ኣበይ ኣለኻ ኢለናኒ ከይደ ከይድካ ተቆልዓ ተቐቢለናኹም ዘይት እንዳናገል ተቐቢለና ተቆልዓ ንክልተ ዓመት ኩለን ሃበና ኢልና ነይረን ሶርያ ኣው ዝገረፍኮ ኩለን ንርከበካ እምበር ሓንቲ ጥራሓስ መስካ ፅሕ መፂኻ ነዚአን ተቐበላ ንኸይትለና ኢለናኒ ኣይ ኖ እዚአን ብዝግበር ገይረ ኣነ ዝበላዕኹ ክበልዓየን ፀሞይ ተሓድረ ፀሞይ ሓድራየን ምንም ፀገም የብሉን በቃ ችግር የብሉን ፀገመይ ፍቕራ ኣቦን ሒዘን ፀገመን ምሳይን ተሓለፎ ይሓይሽ ካብ ፍቕራ ዲአንሲን መሰን ፍቕራ ኣቦን ስእና ዝብል ያው እዚኣ ጥራሕ ትቕበል ለያ ንዓ ክልተ ዓመት ፈሪመ እትያ ነይረ ድሕሪኡ ኣትያ ምስ ሰምዓ ተወደን እውን ስለ ዝነበረ ምሳና ሽዑ ደው ኢልና ብደገ ይከታተልና ነበር ሽዑ እሱ በዕላ ይነበረና ኣትዋ ከለኹ ብደገ ግን ይከታተለና ስለ ዝነበረ ምሰ ነጊርዎን ደው ኢልና ኣበይ ኣለኻ ከይደ ሽረ ኣብዮ ግን እኒኦም ኣሎ ስኢል ተናዲ ስለ ዝኒኹ ግን ኣነ ክረኽበን ኣይደለኹ እሞ ታቑሑ ዳ እንታይ ጌርካዮ ኣብኡ ነይሩ ገዛና ዓድዋ ስለ ዝነበርና ወየና ተመሃለስና ካብ ማይ ፀርና ዓድዋ እዩ ነይሩ ገዛ መንበሪና ዓድዋ እዩ ነይሩ ዝበዝሕ ግዜና ኣቑሑ ዳ ኣብኡ ዘለዋ ፅጊዐ እየ ዘለኹ እሞ ቅርሺ ዘይሃብካኒ ክትኸይድ ዘይሓገዝካኒ እተን ቆልዑ ዘፅናሕኽዎን ንዓ እውን 18 ዝቑፀር ኩላ ዝብል ቃል ቀረባ እሞ ብጣዕሚ ይስምዐኒ መጅ ነገርና እስኪ እኒሆ ይምፃእ ኢለ ኣነ ሳብ ፅርግያ ደይ ተቕርሺ ክድርዮ ነይረ ብስሩኻ ከምኡ ዲ ዝግበር ነይሩ ነብሩ እኮ እዩ ማማ ወሊደን እኮ እየን ደቂ ውላደን እንተነኣሰ ኳስ ከመይ ክንዝኣክል ዘጨክነን ዝብል ሓሳብ የቕረብሉ እሞ ድሕሪኡ ተሓደ ብገርሁ ተሓደ ብጉርሑ እዩ ኮይኑኒ ዝብል ምሳሌ ምስላዊ እዚኣ እንታይ ትርጉም እያ ማለት ብገርሀ እምበር ብተንኮል ይሓሰብ እኳን እየን ልንሰም እሞ እሱ ተወደ እዩ ኣጥፊኒ በቃ እዚ ኻብ ትረአዮ ግን ሕዚ ኺድ እሱ ኢል ኪድ እሱ እዩ ስለ ዝፈርሖ መሰና ፈርሖ እየ በቃ ኪድ ስለ ዘለኒ ኸይደ ይላል ዝሮ ፅቡቅ ኣይገበርክን ዘለኹን ግን ችግር የብሉን ኣነ ኣለኹ ይምፃእ ይርከባና ኣለኹ ያፍታ ገዛና ኣለኹ መፅአን ረኽበናን ድሕሪኡ ያው ተዘራሪብና ከም ዝራ ተረዳዲና ዳርጋ ማለት ካልዩ ዝወዝረ ግን ያው ብድሕሪኡ ምንም እዚ ዝበሃል ነገር የለን ደቂ የለን እትይቃየን በርግፅ ምናልባት ፀገም ዶይኾን ናይ ናብራ ፀገም ዶይኾን ከምኡ ዓይነት ውሳነ ማለት ኣነ ሕዚ እንታይ ይብል መቸም ኩሉ ነገር ምስ ኩነታትካ እንዲያ ተመሳሰል ብጣዕሚ ይስምዐካ እንድዩ በርግፅ ፀገም ፅጉማት እዮም ያው መቸም ገባር እዩ ገባር ድማ ክንድዝድላ ኣታው ዘለዎ ገባር ኣይኮኑን ናይ ገባር ገዛ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ሕዚ ትወደን ነዳቂ እዩ ያው ኣብ ከተማ እዩ ዝነብር ይሰርሕ ግን ተነኣሰ ሞራል መትሓዝሲ ዋላ ይሓግዙ ሰብ ሞራል የንብሮ እዩ ዋላ ይብላዕ ግን ሞራል ወሳኒ እዩ ንሰብ ሞራል ተኮይንካዮ ባዕሉስ ክለዓል ዝኽእል መንገዲ ምፈጠረ ነይሩ ሕዚ ንዓይ ሞራል ተዝኾን ነይሮም ኣጆኻ እንተዝብሉ ነይሮም ሽዑ ምንም ኣይመሓዘንኩን ንክንዱ ዝኣክሉ ግን ምስ ኣካል ጉድኣተይ zatሓስኩሉ ምክንያት ናተይ ስለ ዝኾና ደቂ ኣካል ጉድኣት ስለ ዝኾና ኣበይ ከይበፅሕ ወይ ፅባሕ የርእየናን ብምባል ዶ ይኸውን ዝብል እየ ዝትንትኑ ኣነ በርግፅ ብድሕሪኡ ይቅርታ ኢለንን መፅአና ክሳብ መቐለ መፅአን ርአና ኢና ንደቀን ያው ባልቲ ገዛኻ እውን ምራይ ስሳና ድያ ነይራ ወቆቁት ማለት ተን ብመፅሓፍ ጋር ዝብሎ ምራይ ስሳና እያ ማለት እዩ ኦኬ እያ ነይራ እና ያው እዚ ኩነታት ድሕሪኡ ከምኡ ኢሉ ከምኡ ገይረን ሰን ድሕሪኡ ናበይ መፅአ ንመቐለ መፅአ እቲ ቦታና እውን ማይ ፀብሪ እዩ ያው
بوتين نايص لا يكون تاتي زنبرة أو خير كا نبرة يعد من نيرو مقالة مسيح خلتي أنقول عزة مقالة مسيح لكاتي تسران تشعتن مقالة مسيح يا وكسال قنبات عسران 4 تهصان كاب انت فليا أمصايا حفتنا سمصلنا نالاني نقول دحريو بمتحوار ممرملو ملاي لسلاسة أو ملاي لسلاسة أي هم زيان يرى زنقول هم زيان لا إذا خمس خلون تقبلوا على صوب بذاتين برقص عندها دا أبادي زبال قرب من قدي نامس كونكو خدي عني اللي نوركم ياو تقبلنا عصاقعني أمسايا مو صقمي ولنك حق زكاية لنا قات أمسا خواقنا ورحا كبان عسوان مسيا مل لكوتيلات عازيا من نقالات قبالت هاسان قنا مقو يجمرت اني راشعو صعبا زبهال يلن كل ነገር مستعصاصو በቃ ከብጭ ጭንቀትን ውጥረትን አቲ ነረ ያው ዘወትር እግዚአብሔር አውዲዮ ያውደውን ኦሞ ሳሙና ይሸጥ ነረ ካብዘን ሸጠን ናጻዋኹም ትራት ካኡልቃሁን ነሩ ናይ ሓዊ ቅርሽ ነሩ ናጋጣሚ ዝሓዊ እኳ ተገላላይን ምሳይ አሚጡ ነሩ ሓደ 50 ሺህ ዝኸውን ብጥሬን ቅርሽ አጋጣሚ ተው ነሩ ሳልየን ያው دقي كحلفن كيله ساعز والله حي اي كفلكم برقص قد بزي امسرت خمزي غيره كبان عصوان حليفه زغوالي ون عابي حزي 5 عامتن شي دشتور هنجراني هذا تقوال سلستور حزلبانات مالتي እነሆ ደንበኞችን በቅናሽ በማንበሽበሽ በአጭር ጊዜ ብዙዎችን የቤት ባለቤት ማድረጉን ደንበኞች የመሰከሩለት ድርጅታችን ቴምር ሪል ስቴት ሳር ቤት ላይ ባለ አንድና ባለ ሁለት መኝታ እድሉ ላመለጣችሁ ደንበኞች እነሆ አሁንም ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ በከተማችን እምብርት የዲፕሎማቶች መናኸሪያ በኤምባሲ ደሴት በተከበበችው ቡልጋሪያ አፍሪካ ህብረት ፊት ለፊት እጅግ ውብና ማራኪ ኮምፓውንድ የመኖሪያ መንደር እንዲሁም ዘመናዊ የንግድ ሱቆችን ይዘንላችሁ መጥተናል። እነሆ ቀድሞ ለሚመጡ 20 እድለኞች ለአንድ ሳምንት ብቻ የሚቆይ የ30% እውነተኛ ቅናሽ እንዲሁም ሙሉ ለሚከፍሉ ባለ አንድ መኝታ 5 ሚሊዮን ብር፣ ባለ ሁለት መኝታ 6.6 ሚሊዮን ብር፣ ባለ 3 መኝታ 9.3 ሚሊዮን ብር ጠቅላላ ክፍያ በሚፈልጉት የካሬ አማራጭ የቤት ባለቤት መሆን ይችላሉ። የዚህ ዕድል ተጠቃሚ ለመሆን ደውሎ ቴምር ፕሮፐርቲስ بتعمي تنكر رايخا ممر مساي ون نستراخونا لخونتات اما نقدي نداشطها تايل بحال الشمعة قال ناشطها يرخي وكاهم ناقورخا بزح ناقر ناشطها دقخا تحبحب تنكر ابو ناي ابو ابنت كولك يخلي انا مخنياتهم ندقخا بزح مسوات خفيل خايخا ندقخا تبيل بزح زي التواتي خايخا ندقخا تبل كل زكالك نغير واغا خفيل خايخا ممهر مراي بزي مخالخا مالتا التسمعك سمعيت زي اس خمزي تلي خون نيركو خمزي قبر نير اي لول خلو غزي تعمل خفاكا غزي نيردو هو برقص بوزح عندي فتنا اول غزي اكل وجو مالت بوت حرقص كم صقا مالت فتها يكونك هيفتها كم صقا تقبلو اكل غداتنتك ያው كم صقا تقبلو من قبر يخل مساحي زي ስለዛው ካብ 6 ዓመት ጀሚሩ አከይድ ማህረስ ተሃረ ዘገጥ መንሪ አንቅፍታት በርገጽ እሱ ደሃን በጊሮዮስ አውዲዮስ ሓሊፈ ነራ ሕዚ ግን ከውድኦውን ዛቤኒ በጣም ከቢድ ፈተናን ተጽዕኖን ዝኾነኒ ምስ ኢኮኖሚ ተተሓዘ ዘንደቀይ አው ጽቡቅ ደረጃ ካብ ጽሕና ተገበኒ ንዓን ለይ ብዙሕ ይጽዕርየ ያው ሽምዓት ሸኪመ ካርቶን በጸጋሜ በየማኔ በትሪ ሒዘ ተኸርከላ ተጋጨው ገለ ስለዚ ብዙሕ ፈተና ይበጽሕካ ሞ ካብኡ ድሕሪኡ ኣብ ልዕሊኡ ክንዲ ዝደለ ኢኮኖሚ ካድማ ኣይተማልን ስለዚ ሙሉእ ዓይነ ብርሃን ተዝህልዎን ነይሩስ ሰሪሐ ዘንደቀይ ካብቲ ዘለዎ ክፋኣት ኣብ ጽቡቕ ደረጃ ኮይነን ልክዕ ከምተን ደቂ ካልኦት ኮይኖም ዝመሃሩ ዘለዉ ዝመሃራ ዘለዋ ኮይነን ክመሃራ ይኽእላ ነይረን ኢለ ይሓስብ ስለዚ ብሰንኪ ዓይኒ ምስኣን እምበር ርግፀኛ ሕዚ ካብ ተጸጊምካ እምበር ዝኾነ ይኹን ዓይነ ብርክ እንድሕር ሒዝካ ሙሉእ ዓይነ ብርሃን ተሃሊኳ
زدل هاي صح صارت خلي أنت اسمني والو أنت سخالي سنة بيركاز ملخكات خوني بستفالي يسرحت سريعة دخل من سرچون كيولكو أنا سريح دقي مع عنقول كوني ركاوز بزبلسة بربرك صحزي دون نشتن هذه ما يصور تمرسنا تفانا قلتي ما يصور تمرسنا أنا نيرنا تعريو ما يصور كينا تمرتي يلن عنا يلن سلازي بانك طرح يازلا وعلوخ مهاريك ألان خالوت عام زلهم شر دباغونا سجيرهم يمرون يروم عامي سأنا عامي جنانا أقصى ترعي تمهران بحريو تر نوز مسيا جنانا شمعنا شتكو صامنا شمعنا شتكو نغلتي أنا حمشت ميتنا خوركو كابتر جميرك ساب سنة أميرة ينيرة حزون لنزنكم وصيل تمرتي لن أو أي نغران ما مرز تاجره زنغران عراته يكون موجود إلكتريك دم جات نوركو شهيته كابي درجة سرشو منتش عيسى شاكا وصع جري ترانسبورت دك أي سدراي تغلي نمغلا مسخيله سلازي تزهو نيرو مول بران تزلو نيرجن انت صور كاي سحيرة انت اسمني على إلى انتس مكينة حاسية بس تفعلي مركا سريحة دك أي أوز تواتي خمرة نيريا حزل اللي خلو خنتات خمي ممهر ياو حزلو الغنتات ياو قمت لك الله ياو تفاناقلنا لنا إن تفاناقلنا لنا وكازلنا حزون معنات سلام تزغون نيرو رقصنيا أو خينا عدنا يو أو خينا إيكونومي زحشة سلام تخوين إيكونومينا ينقعن زحشة خنتات خوين دك أيونا مهاركو بس بيت السبي ناتناوكو استفالي ولا كنت لها مول أكسساي أي نركبلن جن زحشة خنتات غيرن كمهران نيرن عم تمرتا يقارص نيرن لازم كل وصحتون أيام تدارك نيري حج نزل لهم قصوا على إيكونومي قصوا على زبصح نسجمون أي مسح نير مالتي من أهم أمانات الله هذه يا بتعم كبير فتنة في اللي أبناي تمرتي خلاها الله علو زحتى حتى أبو زعيو مسمح حسن مع رايكونا سلازي مسمح حسن زرق صوت أما زخدون أخدان دفتر بيرون مش فان توسخ حاجة تمرتي اللي نيرو زيتات يدلي وصعي نزشفن يلن سلازتاي ممارس يلن هذا زعبي حمشايك في داسي حلا جن سمو درجة خلاصي تواصير نبر كنت تزمون يو وصيتنا مزقوتي هونت من داي سلا كنت تدلي حاجة سكوان كنت تدلون أي تمهارن زلا سلازي ياو بستفالي تسعنوتات مستنيادو مسعنون قرونا يامونو صلو واحد غزال ساعة تأشم تخون تخل تتحاور قال حكي بزقات أمزي ممر لو لحشة بركي سخات أنكير خالا ونقد علم دي دك خون لو لحشة نجار لك تمهر تخونا نجار نايو علىها حدا نجار خفيت خادي ولا الخونا نجار نختجبر بزقات أمزي ناي يونيك شو تختاتلتي بركتولو حاوتنا نيو إيرتراين تجارو كساب حزي بوزح نجار زح حجوز حاوتنا لو مو بزقات أمزي نك حجوز خامل أخت خلف ولا مستي أوكي حزي مالت أكل مقدال مالت من معين سرح يتسرح مالت يكون برقص عن توصل نوركم تخبر تصبح النجارات عين هذا طيب كات صراحة خلنا عين زي الكات صراحة سرح سلز فلا إمبر حزون يسرح له كم مسرح ندهر تحجز زحش درجة صخفته له ويزخون دونكان كيف يتسرح المجدي زمشاتشو اللي ندحر زمچاچو لي اكال ندحر خيبه سرحي كلوت دق يصبي اوزل على درجه خبصحات يمنه خاون احواسنا وشتي هنا دغ وينهم نزم ينكشو زكاتلو حواتين احاتين زعلفو ملات دما ياو كل غزه اكال غد تدغافي طرح ايكونن ግን ድጋፍ ይርልዩ تدقاف تراحي لنا نوصل هل كنت تدقاف جن يرليو معناتهم نتزلوا أكل قرأت النت أنتنا أسنيشتن أيها قلنا هالله ندحري لنا يو أوزع درجة وصل من قدي علمو زخون يكون أكل قد ندحر تحجزو أوزع درجة بس يخليه سلازين نتجور لي دقاف تطغى معنون
دقي كافت زلو صقم كافت عدنا بزي لاوده تخون إذا كاوز استمسرالو من قد يوصي أو زحشة درجة كبصحن يخوني إلي يمنين ملقتيوني محالف بربرقص تفاعل درجتات كن وصدني لهم نيران كل محزي غلطشن عصر ترعتن الشارع يبعلو وصدني للنيري جن تندق إيه كاوغن يفعلي كم كنبر عيد لهم فردق بتعمي يسمعني حنت ليتو على هاي تفعلين كحدرة من معين دلتي في الليل نعوص لزغوني كا الشارع أيهاكون كي مسكرون حتى من نيران غلطشن عصر سلستن عمون أزلوا مساين هلات حقزون تغينكم دقي بعدين تواصلوا كمراني خلي تزي خوين كن نهالله أبو خمزة لا دو خمزة لهم كونوا كعبي عيدلني نادين فقرسي أنا سنتي فقرون كسنة يقبل بزول خورات تخطاتلتي يونيك شو بزعوا ممهر هايلاي سمعكم لكم بتعميد أنكارا أبو أيو نايا بوتات أبنتيو سلسة دقو حيزو نابز حشا بركي كواتسح لعلن تحت نزبل زلو وعبو ايو ممر هايلاي كلاتنا بزي اب تحت زلو سلكن اكاونتن انا دولكم كتحجزوا تخليهم احنا كلاتنا ايد خاتباهيلنا انا بفلاي دما او غدات اكل انت دغفنا يومنا ابز حشه برك كوص حز خلمو ايرترايان تغارو كلكم ناي يونيك شو تخاتل تحواتنا ممر هايلاي اغون خالنا اجوخا نولو كلنا ايد خاتباهيلنا نحجزو او قصالي بخال تحستو كساب نغانا تشاو تشاو